هذه مثلا صاد صا صنع، يعني مثلا الصبا. الصبا والنغى والنغى. بعدين عين صنع، مثلا اجمعوا بالقرب بالقرب شملي اجمعوا. هذا عجم مثلا صنع. Acem. عجم. Acem. ايوه. Sunya diye bir harflerden sat, Nun, ve ayn, Ayn. harflerinden makamları onlara göre diyor. Mesela ilk baştaki sat kelimesinden Saba. sabah makamı, Sabah ikincisindeki nun makamından nihavent makamı, Nihavent türüyor. peşinde Yani. ayn makamından Acem. Acem makamı. türüyor. ba مثلا بيات. Ha beyati. يا حبيبي مثلا هذا البيات مثلا. Makamlar aynı o zaman. Çok benzer, evet. Evet. Ben kendim bir araştırma yapmıştım. Hani özellikle Suriye'de ve işte Türkiye'deki makam kıyaslamalarında evet ben de benzerlikler görmüştüm ama farklı makamlar var mı? Sadece Arap bölgesine ait olan. في مقام ثاني للعرب بس يعني. Aynı mı yoksa her şey? يعني أظن يعني المقامات أنت تقول مقامات سبعة في واحد ثمانية الكرد. الكردي. Kürdi. Bu şekilde. هذا الكرد. يعني نحن عندنا إما 7 أو 8، لكن أظن الكرد يشترك فيه حتى الأتراك يعني. Yani 7 işte Kürdü ile beraber 8 makam var diyor zaten genel. أظن في التفرعات، يعني بعض التفرعات قد تختلف يعني بين البلاد، لكن هي أغلبها حتى التفرعات مثلا زي في العراق مثلا إنسان يقول حسيني مثلا البيات Bazı makam الحسيني، farklar var diyor yani Hüseyin'i makamı. أو يقول مثلا بيات بطريقته مثلا السامرائي فيسمونه بيات سامرائي، هو نفسه البيات لكن في طريقة يعني İşte Beyati بسيطة. makamı, Samurahi. أنا أسميها زي اللهجة، يعني اللهجة في اسطنبول غير في أنقرة غير في. Bunu ben lehçe olarak Anladım. şey yapıyorum. Minik yani. minik farklar Evet. var. Bu makamları bize acaba sadece Arap makamlarını böyle kısaca bize de anlatabilir mi? Ben çok mutlu olurum. Çünkü ben kendim özel araştırıyorum, merak ediyorum. İsimleriyle söylerse böyle harika bir arşiv olur bütün gençlere يعني de. ممكن تقرأ حاجة هذا يعني قصير مع مقام بتاعه يعني هذا مثلا هذا بياتي ايه زي ما قرأت من شوية يعني. مثلا نبدأ. هيموني تيموني عن سواهم أشغلوني عن سواهم محلى هواهم روحي فداهم يا عيني ولو جافوني. هذا الصبا مثلا. يا ليلي يا ليلي يا ليل يا ليل. هذا Of. Sonuna sakladım böyle patlayacağım sanıyor. عندنا العجم مثلا. عيد علي الوصال وصال عيد فإن شوقي لكم يزيد. هذا يقال عنها أيضا جهاركا، يعني عجم والجهاركا فرع يعني من العجم. Arada bir geçki mi? Acem فرع منه للجهاركا يعني يقال له جهاركا. Ciharka. جهاركا Ciharka. ما أدري موجود لا، ما في عندي. تركيا يعني. مثلا العجم الأصلي مثلا
Tamam. تمام هذا عجم أصلي Asli. أصلي O عجم aradaki أنا هذا إجهار كاسمه مثلا. Ha, o başka bir ismi var. نعم. Tamam. بعدين شوف يعني مثلا البيات مثلا يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي كيف أشقى وأضام وفؤادي قد بدا داعي داعي الفلاح بس هذا البيات عندنا السيجا مثلا. السيجا مشهور هو مختلف قليلا يعني، لكن عندنا نقول سيجا زي biraz farklı diyor. طلع البدر علينا مثلا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. زي مثلا الأكشم المغرب في تركيا يقول سيدنا الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بس هذا السيجا في تركيا عندكم Evet. الأكشم لازم سيجا. Sega. Evet نعم. evet. Aynısı bu da. عندنا مثلا الحجاز. هذا الحجاز مشهور في كل العالم، أغلبه الأذان مثلا يكون للأذان مثلا. الله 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 لا إله إلا الله أتيناك بالفقر يا ذا الغنى وأنت الذي لم تزل محسنا. الله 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 لا إله إلا الله. هذا مثلا الحجاز. خلص وما في عندنا الكرد. هي القديمة مشهورة عندكم. الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله قال يا عبدي أنا الله. Bu da Kürdi. هذا الكرد. نعم. طبعا انا ما بدي اطلع جواب كثير لانه مشان السقف يعني واطي شوي. Fazla yukarı çıkmadım, bir çatı alacak. يعني انا اقول حسب المسافه يعني. Evet. Mesafeye göre. Anlıyorum. Ses ayarlaması. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz hocam. Vallahi Çok ben- teşekkür ederiz.